يا الله، تفرجوا على هاي فحل 2018 نات رقم 988، تفريخ المنتج المعروف حيدر شالشية. هذا الطير البيدي ابوه حفيد الهاري على حفيدة الكانيبال، وحفيد ابن دافنشي على اخت الهاري 22. ام هذا الطير من حمام الاستيفان لامرخت، تصير بنت الصفرين 5، وحفيدة 46 الاول ايزويف، وحفيدة 98 على الفاندر هورست. فحل عملاق. باعوا، صلوات على محمد وآل محمد. باعوا، بالخير علي يقتني هذا الطير. فرجوا علي، صلوات على محمد وآل محمد. طبعا طير وحش، تفريخ حيدر شالشية بحجله ورقم تليفونه، طبعا مضافة إلى شهادة حيدر شالشية، شهايد الأم والأب وصور الأجداد، وبالخير علي يقتني.